هذه هي الاكبر raison اللي مخلياك وتخليك فقير. Hello hello، مرحبا بك في épisode جديدة من البودكاست بالدارجة. كيف الحال؟ كي غادي مع 2024؟ جيت ضربت ليلة باش نشوف كي غادا la discipline، واش باقي stick to the plan. غتسمح ليا mais غنكون معاك قاصح في هاد الحلقة، غنهضر معاك كاش. حتى الكلمة ديال كاش ما استعملتهاش غير هكا. غنعطيك 4 ديال les raisons cash علاش انت فقير. و la raison الاولى هي ال titre ديال هاد l'épisode، علاش انت فقير. غير العنوان ديال الحلقة اتيراك، اتراكتاك، جبدك، توشافك شي حاجة، حيت deep inside you، في الداخل ديالك مآمن انك فقير درويش غادي غير حواطه، وهذا الشيء اللي عطى الله، وهذا هو اللي كنسميو ب l'identité ديالك. وهذا الشيء علاش اول حلقة في بودكاست بالدارجة كانت دايرة على l'identité. نقول لك واحد الحاجة، الا كنتي كتسمعني دابا فراه عندك au moins accès الانترنت، وعندك soit تليفون ولا PC اللي كيكونيكتيك مع العالم، او لا خليني نقول كيكونيكتيك مع الاقتصاد العالمي. Ça veut dire راه ما عندك حتى شي excuse. الا في 2024 مازال ما كتعرفش كيفاش دير مدخول وتاسيوري ال sécurité ديالك، shame on you. في 2024 يمكن ولات اسهل حاجة هي تبدل الهوية ديالك. تقدر تكون fan ديال ال foot هاد العام، العام الجاي تولي كتبع الجولف ولا الفورمولا 1. تقدر تكون كتلبس street life دابا، ومن هنا واحد العام تولي كتضرب ال classe وال classique. نعطيك مثال واحد اخر. اليوم واحد الرفاق ديسيدا يولي بنت، ما بدل والو، ما دار لا opération ولا والو، بدل l'identité ديالو. خرج للزنقه قالها لهم، لقى بزاف ديال les associations féministes LGBT، قالوا ليه حنايا فاهمينك، من حقك، عندك الصح. اليوم كي identifier راسو كهي ولا هي كهو. Mais الا قلت ليه hey اليوم غتفيق، ما غاديش تشوف راسك انك فقير درويش ما غتوصل لوالو والقرعه خوراتك، ما تشوف راسك كواحد اللي لاباس عليه، حياته ناضيه وكدير اي حاجة وكتوصل لاي حاجة بغيتي. غايقول لي انت مالك، واش قايسك الماء؟ راه ما عندي حتى باش ناخذ الطوبيس وانت تقول لي دير شنو باغي دير وهادي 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 وهادي. وهذا هو ال mindset، هذه هي la culture اللي ال société ديالنا زرعتها فينا. حيت la société ديال اليوم الا خرجت قلت لهم انايا كنحس براسي بنت، انايا ملحقين نكون خنثى، انايا ملحقين نكون transgender، ما يقول لي ملحقك. Mais الا خرجت باش نقول how to make money، كيفاش حتى حنايا ندوزو لواحد الطرقان اللي ما قراوهاش لينا في المدرسه؟ كيفاش نكون successful في الحياة ديالي؟ كيفاش نبعد على الفقر؟ يخرجوا ليك صحاب تاش من فقر كتهضر عليه. تحمد الله، تشوف خوتك في سوريا. حنا اياماتنا راه ما كانش هادشي. نتوما هاد الجيل كيطير، ما نعرف فين باغيين توصلوا. وهادو من الاسباب ديال الفقر ديالك هو malheureusement الناس و l'entourage اللي داير بك، و surtout الناس اللي ما تقدرش تبدلهم واللي هما عائلتك. وشوف، واخا تقول لي يا يوسف انا راه ما كنتاثرش، راه واخا 60 40 30% ولا حتى غير 10% من ال négativité ومن هاد الهضرة اللي كتهرس راه waste of energy و distraction. غتضيع وقتك، l'énergie ديالك، وخصك دير effort مدوبل ولا متريبلي باش تبقى focus positif وتزيد لقدام. الحاجة الثالثة اللي كتخليك no money هي بلا ما تحس زرعوا فيك الفكرة ديال الفلوس كتخلع، وهذا الشيء programmation. وفاش كتكبر واخا تكون كتدور مصاريف كتكون ديما مقاش، كتحاول تجيب فلوس ومستريسي بحال شي واحد باغي يركب على شي عود ومعصب. bien sûr العود حتى هو غادي يتعصب، حتى هو غادي résister، غيطلع في ال vitesse ديالو وغادي يقلبك من بعد. attraction، كتبغي ال vibe باش تاتراكتي الفلوس، باش تاتراكتي الحياة اللي بغيتي. خاص au moins تعرف كيفاش دايرة هاد الفلوس. الفلوس دايرة بين جوج ديال les catégories: les créateurs، الناس اللي كتكريي soit produit soit service soit contenu، و les consommateurs. Les consommateurs كيخلصوا les créateurs soit بالفلوس soit ب l'attention، الوقت اللي كيدوزو في ال contenu ديالهم. وهاد les créateurs كيشدو هاد l'attention كيكونفيرتيوها الفلوس grâce les réseaux sociaux و les plateformes اللي حتى هما كيتخلصوا بالفلوس à travers les publicités اللي انت كتفرج فيها ديال شركات اللي كتبيع soit des services soit des produits. Donc فين كاين انت في هاد la chaîne؟ واش كتكريي ولا كتكونسومي؟ وماشي ضروري تكون كدير des podcasts في انترنت ولا كتبيع شي حاجة باش تسمى créateur، mais واش كتليميتي ال consommation ديالك؟ واش هذاك الوقت ديالك، concentration ديالك، commitment ديالك، واش ما عنده حتى شي valeur بالنسبة لك؟ واش هاد la chaîne كاملة كتجينيري الفلوس grâce à toi، grâce الوقت ديالك، وانت يا اليوم كتسمع هاد الفيديو ديال علاش انت فقير؟ الوقت ديالك soit تعطيه ليا soit تعطيه الراس ودير شي حاجة، le choix كيبقى لك. هدرت قبيلة على تكون consommateur، وبغيت surtout نهضر على consommation ديال les réseaux sociaux، تيك توك، انستغرام، فيسبوك، et cetera. وهذه هي la raison اللي غنختم بها. هذه هي الاكبر raison اللي مخلياك وتخليك فقير، هي screen time او الوقت اللي كدوزو قدام l'écran ديالك. وما غنهضرش على l'écran ديال التلفازه و PC، غنهضر غير على l'écran. ديال التليفون ديالك. الا كان عندك iPhone، ضروري في ال paramétrage راه عندك screen time، تقدر تشوف شحال كدوز ديال الوقت non-stop في l'écran ديالك في النهار وحتى في السيمانة ديالك. الا كان من 4 السوايع حتى ل 6 السوايع، بلا ما نهضر على الامثله، حيت فاش بديت هاد ال challenge دابا شي 3 semaines سولت شي ناس قراب ليا وشفت تقريبا 10 السوايع حتى ل 12 ساعة في النهار في l'écran ديالهم. خليني غير في 5 السوايع في النهار، الا كانت راه هي 35 ساعة في السيمانة. حاليا الناس اللي كتكون خدامه salariée full time كتخلص ال salaire ديالها في الشهر en se basant على 35 ساعة في السيمانة، ويمكن هذا اكبر سبب يمكن باش تحل عينيك وتعرف بان راك خدام full time and les réseaux sociaux وما كتخلص والو. انا ماشي ضد هادشي كلشي، mais وسط هادشي كلشي انا دزت باش نفكرك شنو قادر دير الا بقيتي concentré في طريقك باش دير من 2024 احسن عام في حياتك، وانا تايق بك قادر ديرها، قادر توصل وقادر تبعد من كاع هاد les distractions باش توصل ال ultimate goal ديالك، ال rich life.